السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعينا المشتركين على قناة كاشف الاحتيال. طبعا اليوم سأتقدم بشيء مهم جدا عن تطبيق جديد نزل في ساحة جوجل بلاي. طبعا في تطبيق ثاني، ثلاث تطبيقات أخرى من نفس النسخة قريبة من النسخة، فلذلك سأشرح لكم في قناتكم لأجل أن تصل لكم الفكرة أكثر. فإذا أردت بطاقة جوجل بلاي انزل إلى أقرب محل واشتري بطاقة جوجل بلاي واشحنها، أفضل لك من تعب ووجعة الراس بهالتطبيقات. تمام. واربح غير شيء افضل لك، يعني فوت بامور اكثر ووسع نفسك في الربح عشان تزيد ارباحك اكثر يا اخي الكريم. دعونا ندخل في الشرح. ما تنسون بدعمكم بالاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. ندخل في الشرح اخواني الكرام عشان ما نطيل عليكم الشرح. عفوا. اخواني الكرام، بيج بانج بونجز مثل ما تشاهدون امامكم هذا هو التطبيق. هي عبارة عن لعبة، يعني فقط انها لعبة انك تلعب عن طريقها فقط يعني يبين للناس انه انت تلعب وكذا وراح تربح معنا. راح تربح بطاقات وراح تربح ما ادري شو. طبعا اخواني الكرام، هذه عبارة عن العاب، يعني اكثر شيء عبارة عن العاب. الان هذا التطبيق يقول لك 500 والماس وما ادري شو، وابدأ في جمع الجواهر عشان تحصل على $100. يعني تخيل انه بدك تتوصل على $100. شوف انتوا البطاقات اللي الموجودة البطاقات فقط $100 $100 $100 $100. يعني التطبيق اذا بده يدفع $100 $100 $100 $100، يعني التطبيق يعلن افلاسه بعد مدة معينة. تمام. هذا احكي لكم اياها من الاخير. وهذا الشيء انا وجه الكلام، يعني انا اكثر شيء اوجه العرب اللي موجودين في الشرق الاوسط، لان الشرق الاوسط اكثر شيء نحن منبوذين من التطبيقات الاجنبيه. ما حد يعني ما يريدون اي عربي يدخل الى تطبيقاتهم او اي شيء، فقط انه يفيدوا اليوتيوبريه الذي يعملون لهم دعوات، يعملون لهم اعلانات لهذه التطبيقات. تمام. لذلك اخواني الكرام، كنصيحة مني لك، لا تتعامل بهاي التطبيقات، لانه بالنهاية ما راح تحصل على بطاقة $100 ولا $100 امازون ولا اكس بوكس ولا اي شيء اخر، لانه كله هذا كذب اصلا من الاساس. يعني ما راح توصل هذا الشيء. هنا الماي ريكورد، طبعا الربح عشان انك تربح وكذا، قدر الرصيد موصل مدري شو. هنا بايبل بدك توصل $200، وهذا الشيء مستحيل يعطيك اياه صاحب التطبيق. وبالنهاية هو محتال، يعني ينزل عليكم هذه الأشياء، وهي طريقة أصلا طرق احتيالية فقط ليخدعكم عشان تلعبوا في التطبيق وتفيدوه صاحب التطبيق وتفيدوه بالأرباح بس. أما أنت لن تربح يا صديقي. تمام. طبعا يا اخواني الكرام، اللعبه ما يلزم ادخل لك واشرح لك وكذا، وهاي راح ندخلك على التطبيق وتشوف انتو اللعبه. ها هي اللعبه عباره انك شاهد الفيديو عشان تحصل الماس، وشاهد مدري شو، اعمل الفيديو واضغط على البايبل ومدري شو. فاحكي لك من الاخير، ما راح تربح ابدا. اكون الى هنا وصلت الى نهايه الشرح. ما تنسوني بدعمكم بالاشتراك في القناه، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.